نبي دعا قومه إلى الله قرونا طويلة فما آمن معه إلا قليل، فأمره الله ببناء سفينة على اليابسة، فسخر منه قومه حتى جاء طوفان غمر الأرض كلها. إنها قصة نبي الله نوح عليه السلام. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. اليوم نعيش قصة أول رسول بعثه الله إلى أهل الأرض، نبي الله نوح عليه السلام، وصبره العجيب والطوفان الذي غير وجه الأرض. بعد قرون من آدم عليه السلام انحرف الناس عن التوحيد، كانوا يعظمون رجالا صالحين، فلما ماتوا صوروا صورهم ليتذكروهم، ثم عبدهم من جاء بعدهم، فصارت أصناما تعبد من دون الله، ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. فبعث الله فيهم نوحا، وكان أول رسول إلى أهل الأرض، دعاهم إلى عبادة الله وحده وترك هذه الأصنام، وحذرهم من عذاب يوم عظيم. كان رحيما بقومه، حريصا كل الحرص على هدايتهم. دعا نوح قومه ليلا ونهارا سرا وعلانية، مكث فيهم قرابة 1000 سنة يدعوهم بكل أسلوب، ويذكرهم بنعم الله عليهم، ويعدهم بالخير إن آمنوا. صبر عجيب قل أن يوجد له نظير، لكن أكثرهم أعرضوا واستكبروا، سدوا آذانهم حتى لا يسمعوه، وأصروا على عبادة الأصنام. اتهموه بالضلال وسخروا منه، وكلما دعاهم ازدادوا نفورا، وما آمن معه إلا قليل، أكثرهم من الضعفاء والفقراء. حتى أقرب الناس إليه لم يسلموا جميعا، كفرت زوجته وكفر ابن من أبنائه، فلم تنفعهما قرابة النبوة. فالهداية بيد الله وحده، والنسب لا يغني عن الإيمان شيئا. وبعد هذا الصبر الطويل أوحى الله إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك أحد غير من آمن بالفعل. عندها دعا نوح ربه أن يطهر الأرض من الظالمين المعاندين، فاستجاب الله دعاءه، وحان وقت الجزاء، فأمره الله أن يصنع سفينة عظيمة بأمره ووحيه، وأن يحفظها برعايته. فبدأ نوح يبني سفينة ضخمة على الأرض اليابسة، بعيدا عن أي بحر أو نهر، طاعة لأمر ربه، وإن لم يعرف الحكمة بعد. وكلما مر عليه قومه وهو يبني سخروا منه واستهزأوا. سفينة في الأرض اليابسة بلا ماء، أصار نبيكم نجارا؟ فكان يرد عليهم بثبات: إن تسخروا منا اليوم فسيأتي يوم نعلم فيه من الخاسر حقا. ولما تمت السفينة وجاء أمر الله، تفجرت الأرض بالماء، وكان ذلك علامة البدء. أمر الله نوحا أن يحمل معه المؤمنين، ومن كل نوع من الحيوان زوجين، ذكرا وأنثى، لتبقى الحياة بعد الطوفان. ثم انهمر المطر من السماء بغزارة لم تعهد، وتدفقت العيون من الأرض، فاجتمع الماء بأمر قدره الله. ارتفعت الأمواج عالية كالجبال الشامخة، وغمر الطوفان كل شيء، وأخذ الظالمين أخذا شديدا. ونادى نوح ابنه وهو في مكان بعيد، يدعوه أن يركب معهم وألا يبقى مع الكافرين، لكن الابن أبى، وظن أنه سيحتمي بجبل يقيه الماء. فجاءت موجة عظيمة ففرقت بينهما، وكان من المغرقين. غمر الماء السهول والجبال، ولم يبق على وجه الأرض كافر معاند. لم ينج إلا أهل السفينة، نوح ومن آمن معه، يطفون فوق موج عظيم في حفظ الله ورعايته ولطفه. ولما قضى الله أمره، أمر الأرض أن تبتلع ماءها، والسماء أن تمسك مطرها، فغاض الماء شيئا فشيئا، واستقرت السفينة على جبل يقال له الجودي، وانتهى الطوفان العظيم. ثم نزل نوح ومن معه إلى أرض طاهرة جديدة، فحمدوا الله على النجاة، وبدأت الحياة من جديد، وتناسل المؤمنون، حتى صار نوح كالأب الثاني للبشرية، وكانت نهاية الظالمين عبرة لمن بعدهم. وفي قصة نوح دروس عظيمة، أولها الصبر في الدعوة إلى الله. دعا نوح قومه قرونا طويلة ولم ييأس ولم يمل، فالداعية يبذل السبب ويواصل العمل، والهداية بيد الله وحده. وثانيها أن النجاة بالإيمان لا بالنسب، فابن نبي غرق بكفره، وأهل السفينة نجوا بإيمانهم،
فلا تتكل على نسب ولا جاه ولا قرابة، بل على إيمانك وعملك الصالح. وثالثها أن الله حليم يمهل لكنه لا يهمل. أمهل القوم قرونا طويلة، فلما استكبروا وعاندوا الحق أخذهم أخذا شديدا، فالظلم والاستكبار على الله طريق إلى الهلاك. تلك قصة نوح عليه السلام، صبر طويل وطوفان عظيم ونجاة للمؤمنين. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة نبي الله هود عليه السلام وقوم عاد أصحاب القوة والبنيان. لا تنسوا المتابعة، والسلام عليكم.